البنات. واجي اختي دابا نصايبو الشلايضه. بقيت ليش عندي لي الشغل، ناخذ واحد الطريف بحال هكا، طريفه صغير هكا يا اختي، ها هو طريف صغير ديال les choux. صايبوا السلطة طبيعيه، شليضه ديال الخضار. راه كنوصيكم ديما على الخضار، راه مهمه. بسم الله، قطع هكا اختي رقيق. قطع رقيق هكا، راه غيتحل ملي غندخلطو غيتحل. الزيت راه كيطيب. شوية les choux هكا، ما غنقويش الشلاضه، ندير شوية. طريفات ديال الحوت في الفران، ما عنديش حوت بزاف، دوك جوج طريفات كانوا عندي، ودرت الزعلوك ياك، ودابا درت الزعلوك كيطيب، ودابا شليضه قطع فلفله حلوة، قطع رقيقه اختي. ندير فلفله حلوة و les choux، وغندير معاهم الخيار والخس وخصيص اختي. البنات الخس راه كنوصيكم ديما، عرفتي دابا شحال لقيت فيه ديال الناموس، والله ما نكذب عليك. هاد التنيات هذا دابا غاسله شحال من مرة غسلته شحال من غسله، ورقدته دابا في الحامض، وعصره في الحامض ورقدته في الحامض، حيت هاد الطويات هادو البنات ردوا بالكم من الخس، راه كيكون فيه الناموس في هاد التنيات هذا، كيكون فيه الناموس، كيكونوا شي حشرات، ضروري تخليه يترقد. دابا غسلته وهنا مرقداه مع الحامض، غنخليه يترقد شوية عاد غنغسلو وغنسقطرو. حضيو معاه الخس في غسيل، راه كيبغي الغسيل مزيان. هي اي خضرة ما كتنقاش كتبغي الغسيل مزيان، ولكن الخس مع فيه دوك الطويات راه كيجمع الحشرات وكيجمع. غنزيد الفلفله حتى هي بركة، عاد ديرها بحال ما هكا، قطع على جوج، قطعتها طرونشيات، عاد قطع على جوج. نزيد مع داك les choux. الصراحة هادي ما غنديرش فيها خيار، درت les choux وسميتو، غندير مع خيار. كنفكر واش ندير خيار ما نديروش، كيبان لكم ياك البنات هاد البوله ديما كتضرب ليا فيها سميتو. ريحه الحوت طالعين، ريحه الحوت. الزعلوك راه كيطيب، جربوا الزعلوك في الطاجين راه غيعجبكم والله. قطعية هكا على جوج، قطعية كيف ما بغيتي نتيا. انا غنحيد لها الوسطاني هكا باش ما يطلق، حيت بعض المرات كيكون مر وكيطلق الماء. غنزيد نحيدو اختي وغنقطعها هكا، كيبان لكم ياك، غنتقطعها هكا. هكا نقطعها هكا شتي، شتي كيفاش كنقطعها، كيبان لكم كنقطعها هكا. نديرها هكا، قطعها هكا اختي. نزيدها على هاد، على الخيار وعلى الفلفله و les choux. هي الخضر كاملة كتبغي تتكل خضراء، الخضر الخضراء يعني من احسن حاجة تستغلها ديرها ك salade، ديرها ك salade، ديرها شوية الخل صافي وتاكليها، شوية الخل ولا الحامض اللي عندك. غنجيب شوية الربيع، الربيع عندي ربيع مقصص، ولكن الشلاضه ضروري خاصك ديري فيها ربيع طري. خليتها شوية المعدنوس، ها هو بلا قزبر على المعدنوس، نقصو بحال هكا رقيق. ضروري كتخلي الربيع مقصص، كتحتاجيه في الشلاضه وسميتو، من الاحسن ديريه طري، ما ديريش ربيع من فريكو في الشلاضه. الله يجعل البركه. ها نتوما كتبان لكم، درت فيها طريف les choux وفلفله حلوة وخيار. ندير لها يا اختي هكا. شوية الخل بركه. الخص بلاتي، الخص دابا هانتي غندير معاها الخص. الخص فركيه بحال هكا اختي، شتي بهاد الطريف ديال الحامض فركيه هكا، وراه غاسله شحال من مرة. دابا عاد غنسقطوها. غسلتو اختي مزيان، سقطتو غسلتو مزيان. غنجيب الخص دابا خصيصات هكا. غنقطعهم بحال هكا. نعري الطاجين نوريكم كيفاش الزعلوك شنو ريحته عاطيه الله بركه. نديرو هنا، نزيدو عليها الشليضه، نجيب واحد ال fourchette. هانتي ما ديريش الملحة، ما ديريش الزيت، وداكشي عاوتاني اذواق. اللي بغى الزيت ولا الملحة يديرو، اللي بغى مايونيز دير مايونيز. انا ما غنديرش ندير فيها مايونيز وما غنديرش فيها الملحة، غنديرها بحال ما هكا. درت فيها غير الخل بوحدو. انا نزيدها هنا باش نوريكم كيفاش كتجي. غندير هذه كبيرة شوية. سلطة صحية وزوينه، وبالنسبة للناس كيبغيو ياكلوا الخضر بحال ما هكايا وكتجي بنينه واعرة البنات. بغيتي تزيدي عليها ال thon زيدي ال thon، بغيتي ديري مايونيز ديري، بغيتي تاكليها بحال ما هكا كليها بحال ما هكا. انا بعض المرات كندير مايونيز، بعض المرات كندير ال thon، وبعض المرات ديري مع الذرة، ولكن انا اليوم غنخليها بحال ما هكا. شتي كيفاش جات اختي، وساهله دغيا كتوجد وبنينه كتجي. هادشي اللي كاين اختي. هاد الخصيصات اللي باقيين عندي هنا، هاد الخصيصات اللي باقيين عندي هنا نخليهم نحطهم بحال ما هكايا البنات ياكلوهم. واجي نوريك الزعلوك بلاتي نمسح يديا. اجي نوريك الزعلوك اختي. اجي اختي توريك الزعلوك، نقص عليه البوطه، نجيب مغرفه نجيب معايا اختي. شوفي كي جا، عرفتي الريحة ديال سميتو طالع. ها هو شرب، شتي شرب الكاسوس كلها شربها. دابا راه ما عرفتش عليه هاد الناس، ملي درتو ما عرفتش عليه، ملي درتو ما عرفتش عليه حتى دابا. نحيد هذا من هنا. شتي ملي كتورك عليه كينزل بالزربه. ها شتي تبقاي فيه تزيدي فيه هذاك المنشا، بقات غير الزويسه والعطريه والربيع. ما ديريش فيه التحمير، ما درتش فيه التحمير، التحمير ما عندك ديري فيه. دير بعلقه ولا fourchette بحال هكا. ها انت دابا راه طاب، دابا غنخلي غير نشحرو هكا شوية وغنطفي عليه. دابا راه طاب موجود، غادي نشحرو بحال هكا شوية، ناقص عليه البوطه، غنشحروه هكا شوية وغنحطو. راه كيجي واعر، كيجي بنين. عرفتوا واحد الريحة طالعه منه، قسما بالله ريحه غزاله، ريحه ديال الطويجين. وبالنسبة للناس اللي ما عمرهم جربوه يجربوه ويقولوا لي في commentaire واش عجبتهم الطريقة ولا ما عجبتهمش. هذا ما كاين اليوم، درت. السعلوك وصايبت شليضه، ودوك الطريفات ديال المنة دخلتهم للثلاجه.